سلام سلام حبوباتي، مرحبا بكم في فيديو جديد و recette جديدة. اليوم جبت لكم وصفه تاع بسبوسه في قوالب فردية كما تقدروا ديروها في moule يعني كبير عادي. انا اليوم راني درتها في قوالب فردية، فكرة هكا المناسبات والقعدات. الشربات عندنا كاس سكر ب3 كيسان ماء، ونديرو هكا des tranches تاع قارص، لازم البنات القارص. روحوا المكونات وطريقة التحضير تاع البسبوسة. عندنا كاوكاو ربع كاس والى نص كاس، وش عندكم ديروا زوز عظمات، عندنا عصير حبة تاع قارص، وعندنا vanille و sachet تاع 10 غرام خميرة ومبشور يعني قارص. لهنا نروح نحكم زوز عظمات بدرجة حرارة الغرفة، نخلطوهم bien مع نص كاس سكر. اني نسيت ما نعدش لكم البنات لهنا السكر. voilà نخلطوهم مليح. ال vanille ورشه تاع الملح، نخلط مليح. من بعد نزيد نص كاس تاع الزيت، ومن بعد نص كاس تاع حليب. ولهنا راني قاعدة ندير في مبشور الليمون. والعصير تاع الليمون هنا عندي حبه صغيرة برك، دارت لي يعني quantité صغيرة مش كبيرة. المهم نخلط مليح. من بعد نزيد نص كاس حليب يكون حتى هو بدرجة حرارة الغرفة، يعني ما يكونش من الفريجيدير. نخلطو كلش. من بعد نزيد هذاك الكاوكاو. انا هنا عندي نص كاس، واذا ما عندكمش ديروا ربع normal عادي. voilà من بعد نحكم كاس تاع سميد، نقص منه الربع هذاك نكملو فرينه، وبعد نزيد ذاك الكيس تاع الخميره الكيميائية، ونخلط مليح بال fouet حتى يتجانس الخليط كل. نخليها البنات يرتاح واحد 10 دقائق هكاك. voilà كي يرتاح ويثقال شوي، خاطر ما السميد والفرينه وهذاك يشربوا. من بعد نحكم هذوما les moules، تحبوا تدهنوهم ندهنوهم، انا ما ندهنش يعني parce que من بعد كي تشربوا مش راح تلصق عادي. نحكم نعمرهم مش للفم البنات، عمروهم تحت النص شوي، تحت النص شوي، خاطر ما فيه الخميره هاي راح تطلع. voilà قد هيك برك. ال quantité هذه دير لكم 8 من هذوم اللي راكم تشوفوا فيه. كاين اللي اقل من هيك دير لك حتى 12 normal، انا ذوما متوسطين دارت لي 8. لهنا البنات بعد ما نخرجهم من ال four يكونوا طابوا على 200 درجه، كي يحمروا من التحت نشعل ليهم من الفوق، كي نخرجهم نشربوهم بهذيك الشربات بعد ما تكون بردت تماما. voilà نشربهم ونخليهم يشربوا هذيك الشربات. من بعد زينوا كما تحبوا نتوما، كل وحده واش عندها في الدار مكونات، وكل وحده وطريقتها، وكل وحده وذوقها. انا زينت هيك بواش كاين في الدار برك، وانتم ديروا كما تحبوا. نتمنى كل وحده تجربها ترجع لي في التعليقات.